بس عن الموضوع قالت خلوا الموضوع هذا بعدين. عادي، لا حكي الموضوع بما انه جو البنات، حكي الموضوع لسه ما ارتفع البث. بنات بليز شيروا المستر جميلة عشان يجي هو اللي يرفع البث. الله يسلمك. بث عبد العزيز دخلت شيروا لي كذا مرة، دخلت البث انزين شفت فهدة مسوية بث وتسقط على المغربيات، رديت عليهم الكلام هذا غير صحيح، أين الإثبات في ذلك؟ بعدين شوي راحة غير سعودية وفهدة غير سعودية، هذيل مين ذا؟ مين أي بث؟ بث عبد العزيز، هو إنسان محترم. شفتي اللي دخل معانا البارحة الريال وش اسمه؟ مبارك. فهدي عارفة بو ناصر، والله ما أعرف شو اسمه البارحة هذا. المهم فطبعا جردوني من جنسيتي والبث هذا الشأن سعودي وما أعرف كيف. قلت لهم انطموا، أنا جاية هني أسمعكم أنتم يعني تتكلمون عن فهدة وراها ونون، وأنا من حقي أدافع عنهم، بس أنا ما بدافع عن عمري يا براية طز. تبون تقولون مين هذا مجهول؟ مين أنت يا مجهول؟ حمد. السلام عليكم. حمد مساء الخير عليكم جميعا. هذا أنت يا حمد كان معانا في البث الثاني. السلام عليكم. دافع عن السعوديات أم أنبطح؟ الله من الجميع. انبطح كالعادة. انبطحت أم دافعت هذه المرة؟ مشكلة ما الله يسامحكم. شوفي، اختلافاتنا والأشياء اللي ظلمت فيها ما هو بموضوعنا. طيب أنا عندي مداخلة في نفس الموضوع إذا سمحتوا. احترم فهدة ونون وراحة ولهم مكانتهم، والله يعلم ترى أنا اللي اسمي جكسار وطلعت ودافعت في بثوث ثاني عنكم، ولكن ما أبغى لأني ظلمت فما أبغى أبرر ولا أتناقش في الموضوع هذا، مو بوقته. أوكي تفضل. طيب أنا الآن كنت معهم في البث الثاني حق واحد اسمه عبد العزيز يحاول إنه يوحد كلمة البنات السعوديات وينصحهم إنه ما لهم دخل في المشاكل ولا لهم علاقة لا في الجزائر ولا المغرب، إحنا سعوديات وندافع عن سعوديات والكلام هذا اللي يقولونه. أنا جيت بتداخل معهم، طبعا ما طلعوني لا أنا ولا سلامة. ويوم سلامة آخر شيء قالوا لها أنت إماراتية وهذا شأن سعودي ما لك شغل فيه. قلت لهم أنتم تقولون الإماراتي سعودي، السعودي الإماراتي. ما ردوا علي. أنا عشان بغيت أوضح لهم نفس الفكرة اللي نعيد وحنا نحاربها. أتكلم عن نفسي وأنا حاربها من أول ولست منبطح لأي جهة. أنا عندي مشكلة مع جهة مغرر فيهم من السعوديات، أخذين جروب مسيرهم بشكل غلط وصاروا يجيشون ضد أي واحد يقول كلمة الحق ولا يكون محايد ولا ينصف ولا ما يرضى الغلط. الآن طلعت معهم واحدة قست قالت حمد هذا قذف السعوديات. وش معنى القذف؟ أنا أبغى أفهم. القذف هو أن تتهمها في شرفها وعرضها، وهذا هو قذف المحصنات. لكن لما واحدة في الكومنت تكتب عنك كلمة لأنك تقول كلمة حق وما وافقت رأيها وسبيتها هي شخصيا، قالت أوه سب السعوديات، ما نفعت خطة سب السعوديات، تجي تجريد الجنسية. هذا ما هو بسعودي، ما ضبطت سعودي، طلعت بطاقتك. لا لا لا، هذا أمه ما هي سعودية. ما ضبطت هذه في كل الحالات. هذا يقصد يشبك بنات من طرف ثاني ويجيب السناب والسب. أنا عمري ما طلعت قلت أنا مدافع عن الفتاة السعودية وأقول لكم سنابي في البايو. للأسف فيه مجموعة شرذمة وجيشوا وكبروا الموضوع وقالوا أنه حنا بسعوديين واتهمونا وقذفنا وسبينا وصرنا علك فم كل واحد ما يسوى في المنصات بسبب الكومنت والجروب اللي معه في الكومنت اللي يتهمونك بشيء ما هو فيك. وهذا الشيء هو اللي كبرهم وأثر على ناس ثانيين وخلاهم يزيدون في الشيء الغلط، يزيدون في علاقاتهم، يحفرون الحفرة أكبر. حنا نقول البنت السعودية خط أحمر، السعودية خط أحمر، أي مسلمة شريفة عفيفة خط أحمر. في الأخير ألقى أنه ما شاء الله التعليقات في بث عبد العزيز أنه بث راحة وفهدة إسقاط على السعوديات. أنا ما عمري شفت إسقاط على السعوديات. فهدة جزاها الله خير، لها أسلوبها البدوي الكوميدي اللي على قولتهم تمون على اللي تمون عليه واللي ما تمون عليه تجلده. تتكلم عن ناس شاذين وناس يختلفون في الطرح وتعطيهم على قفاهم. ما عمري شفت أحد قال ما يعني بالذات في بث راحة ما عمري شفتهم انهم قالوا والله البنت السعودية فيها عيب. لا، يتكلمون عن شرذمة معينة ما لهم حق انهم يقولون، لانه وصفوك انت يا شرذمة تروح تقول سبوا الشعب كامل.
هذه مداخلتي، واسمحوا لي إذا أطلت، وإذا في أحد يبي مني شيء في وقت ثاني أنا موجود لجميع الاستفسارات والأسئلة. نون وراحة منو عبد العزيز هذا بعد؟ واحد شمري يا فهده مسوي بث جامع كل الناس، يبي يفتك من كلمة الجزائر والمغرب، يقول إن السعودية المفروض ما تطلع لا هنا ولا هنا ولا لها شغل هنا، واستلمني ملعون الجدف. وما خل ما شاء الله ما هو لا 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 فهد ما استلم. لحظة هو ما نظلمه. لحظة حمد لحظة، كلمة الحق، عبد العزيز ما قال شيء عنها للأمانة. لا ما قال شيء، بس قال إنه في منبطحين ما ننكر، وهذول منهم ما ندري من اللي يكسب. معه في الكومنت وفي الجست هم اللي تكلموا عن راحة وفهد ونون. وانا على فكرة انا راحة وفهد ونون على فكرة بتجتلوني انا، ليش اللي يتكلم عنكم انا اعصب اتنرفز؟ ليش يا حبيبتي انت يا حبيبتي تعبتوني نفسيا يا راحة. خلاص راحة تحمستي يا جماعة، كبسوا، نبي نركز على التكبيس. إذا جانا حضر شغلنا الدعاء. راحة شوف نون راح وصلت كل الترتيب، هي خدامه عليك على الترتيب، طلعت لك البث راحة مع نفسها حاطة ميوت وجالسة شغالة تختار الألوان قاعدة تلعب. يا جماعة كبسوا عشان يطلع بس أنا زيها. أنا أقول لك لأن صراحة يا نون موضوع ما هي السعودية. يوم 13 أنا بطلع المطار تمام، وبفتح بث من المطار، وقتها بيشوفوا إذا أنا سعودية ولا لا. هذا الموضوع انتهينا منه تمام. لكن بنت الفقر شبشب الحمام اللي أهلها ما عرفوا يربوها، مو معناتها راحت مكان البجيري معناتها إنها سعودية. خليها تطلع جوازها الدبلوماسي، هذا اللي يهمني أنا في الموضوع. هذا طيب اللي يهمنا. معليش راحة، والله هو شيء انك معذبه نفسك في ناس ما يستاهلون، وما انت بحاجه انك تثبتين لاحد. هذا واحد. الشيء الثاني سلامة كانت موجوده معنا في البث، وانتم كلكم اسالكم بالله سؤال تحاسبون فيه امام الله كلكم، ما تلاحظون ان نفس الاسماء مكرره هي اللي تقول فهد وراحة يسبون، واللي تقول هذول منبطحين، نفس الاسماء هي اللي تقول الكلام هذا في الكومنت. اولا في تقريبا قبل شوي في بث عبد العزيز تقريبا اللي انا حسبتهم وعارفهم من نفس الجروب اللي دائما يدخل ويسقط الاسقاطات هذه، ودائما يجردك من جنسيتك عشان انت ضد فكره معينه. واقسم بالله العلي العظيم اني تو حاسب 17 وحده ودخلت البوت حق التليجرام باعلام سعوديه ان موقعهم الدوله الثالثه، والله العظيم. الشيء الثالث، طلعت الاخت بيرلا والاخت بشاير وتناقشوا معهم، وفي واحده اسمها مرام اللي حاطه علم قطر والسعوديه، قالوا لها انت بالذات اتحداك تطلعين قست، انت بالذات مو سعوديه، واتحداك. اي مرام ما هي بسعوديه، مرام ما هي بسعوديه، وانا والله العظيم نون اقسم بالله العلي العظيم انا ما عمري تبليت احد ولا كذبت على احد ولا اني قلت هذا فيه وهو ما هو فيه. هذه الاخت مرام بالضبط اتشرف اني اقول اترفع اني اقول انها اخت، اقصد معليش. هذه الاخت طلعت في بث جزائري وتكلمت بلهجتها وقالت انها جزائريه وانا كنت حاضر، وقبل شوي انا حطيت تنبيه وبشاير يوم طلع جزاها الله خير بعد قالت اتحداك تطلعين قست، انت ما تتكلمين مع رجال، تكلمي معي انا بنت البنت، واتحداك تطلعين قست. قالت لي انا ما اطلع قست ومو بضروري اثبت لك. في الثاني اللي حط كي اس، حتى ما بعرفه تكتب السعوديه كي اس اي، كاتبه كي دوت اس، هذه جزائريه. ودائما هذه بس تكريرها انه فهده وراحه يسقطون على السعوديات، ما عمري شفتها كتبت اكثر من الكومنت هذا. ففي ناس موجودين مندسين. انا دخلت حتى عند سعديه قلت له انت يا اخي تحارب المتنكرات، قلت يلا بعطيك الحين 3 حسابات طلع موقعهم واتحداك تقول انه في متنكرات من الطرف الثالث. ما قدر يرد. لا ما لنا شغل، حنا علينا باللي سمع السعوديه. طيب هذا متنكره باسم السعوديه يا اخي، خل عندك مبدا واضح يا اخي. انت اذا مبدأك واحد وتحارب المتنكرات تحاربهم من كل جهه يا اخي، ما هو بترضى من جهه يقول لا عادي يتنكرون والثانيين لا ما يتنكرون. يا اخي اقسم بالله العظيم تضررنا نفسيا وصحيا وماديا وكل شيء من هالبثوث المسمومه يا اخي. الى متى احنا نسكت ونجامل؟ لا ما نجامل، الحق حق يا اخي. ما فيه على قولتهم لا ياخذك في الله لو متلائم يا اخي. في الحق ادخل يا اخي خليك مبدأك واضح، لا تصير بعد انت اللي تقول منبطحين وتدافع عن السعوديه ومنبطحين. انت بنفسك منبطح يا اخي. انا طلعت في نقاش عند سعد شيبان قبل اسبوع، اقل من اسبوع، يمكن 5 ايام، وكان يتكلم فيه ملك العدل
واللي طالع باسم ابن زياد ويحلف ويطلق ويقول انه فهده وراحه ما هو بسعوديه. طلعت معه قست باسم جكسار وكان موجود اسير الشوك. قلت اسمع، اذا اثبتت لك انه فهده في الرياض وراحه عندها شغل يخصها في دولة ما وبترجع للسعودية، ما هو بشرط اللي برا السعودية يكون مو بسعودي. قال لي كيف يا مدير أعمالها، أنت مدير أعمالها منبطح. قلت ما هو بشغلك، أنا تقول لك شوف الآن قدام الجميع إذا أثبتت لي أنت أن منى سعودية وإذا طلع أنه كلامك أنت صح أنه فهدة وراحة مو بسعوديات، لك مني 50,000 على ما يشهد 300 ومدري كم في البث. هذه مني أنا باسمي حمد الآن أقولها وأعيدها. قلت له الكلام هذا، قال خلاص بسوي لك إضافة وأثبت لك أنه فهدة وراحة مغربيات. قلت يلا أتحداك. بعدها بكم يوم صارت قصة البديز والأشياء يوم هذه. 13 حمد يوم 13 اللي هو اليوم إحنا كم دقيقة 10 تمام. يوم 13 الساعة 6:30 6:10 إقلاعي من مطار محمد الخامس. بصور كل شيء وأنا طالعة المطار لأني جاية لحالي تمام. بطلع المطار في الجوازات بقدم جوازي في كل شيء لين أوصل مطار الملك عبد العزيز وبطلع جوازي وببصم وكل شيء لين أركب السيارة. لكن شبشب الحمام بنت الفقر خليها تثبت إنها سعودية. راحة بقول لك شيء، شبشب الحمام يوم انه فهده الشيباني بنت الاجواد راحت وطلعت بطاقتها، انا كنت فاتح بثين وكنت اسمع ايش تقول شوفوا الرجال شعره، شوفوا البطاقه الرجال شعره. يا حماره يا ام يمن، ترى السعودي بطاقه الاحوال حقته بالشماغ السعودي، تقول لي اخذ كرت العائله حق سلطان. فعشان كذا يا راحل تدري وش بيقولون اذا جيتي انت واثبتي؟ بيقولون جايه بفيزا سياحه ومعها صديقتها سعوديه ومطلعه جوازها وختمت جواز صديقتها. حمد أنا الحالي جاية يصير صوري لهم وقت البصمة وقت مو البنش يا معاي راحة، أحد. صوري لهم. أيوة أنا أقول لك أنا جاية لحالي ما معاي أحد، يعني جاية لحالي جاية. يعني هل يعقل مثلا بتكون معاي صديقتي وبقدم مثلا في حق عفش الشنط بقدم جواز واحد؟ لا يعقل، فهمت؟ بقول كلمه اخيره بس اذا تكرمتوا. اسمع أنا أخوي وزوجته جايين بعد العيد، أنا جاية لحالي سولو ألون تمام. فلا لأن هذا الشيء بالذات ما في كذب، يعني لا راح يقولوا إني أنا مزورة جواز ولا راح يقولوا جواز صديقتها. بيقولون حق سلطان، بيقولون حق سلطان. لأنه مو معقول إنه حتى المطار بيشككون فيه، مو راحة معقول. وانا اخوك اسمعي، انا يوم قلت له السعوديه قال موقعها المغرب، قلت يا اخي في سعوديين كثير ترى مستثمرين، في ناس في اندونيسيا، في ناس في امريكا، في ناس مو بلازم انه موقعه يدل على انه مو بسعودي. انت بنفسك الان داخل السعوديه، انا ما ادري انت يماني ولا سعودي، مو بشرط الموقع، ما هو بجنسيتك. قال اتحداك. قلت يلا معك من هنا الين شهر قدام، اذا اثبت انت اثبات انه راحه وفهده ما هم سعوديات، لك مني 50,000. آخر كلمة بقولها الأختي الغالية فهدة، أنت حاولتي بعفويتك وبطيبة قلبك أنك تقهرينهم وتسوين الشيء الصح اللي يمليه عليه قلبك، لكن أنا أقول لك للأسف أنت طحتي ضحية تخطيط مع اتفاقيه، وانت الظاهر ما ادري اذا حسيتي هذاك الشعور او ما حسيتيه، انه في ناس انقلبوا عليك، الناس اللي يوم ولله الحمد ربي حفظها لانها أكيد انسانه على نيتها الحمد لله وانسانه تقيه والله وهي على حق، وكلنا ندري انه خنا كانت مسويت لها كمين بدليل جات لين الدقيقه 90 وحطت اللوكيشن وحطت كل شيء، كانت ناويه انه هي تضرها وتآذيها وتعرف بيتها وين وتصورها او تشهر فيها او مليون الف شيء كان ممكن يصير. واول مخرج كان بيكون لخنا بالعربي كانت بتقدم معلوماتي لحبيبها الوفي محمد الصافي على طبق من ذهب. نعم كيف تشيروا يا جماعة، بس للأسف فشلت الخطة. فهدة بكمل فكرتي، فهدة ابغاها تسمعني بس. فهدة انت يوم رحتي وطلعتي بطاقاتك وكل شيء، كل الناس قلبوا
انه ما قابلتيها وانت عارفه انه جزاك طز الله خير. والف طز وطز. اي لا بس بكمل لك، بوريك الحمير هذولا. الحمير من ضمنهم الناس اللي انت كنتي عندهم في احدى اللايفات يقول لك يكفي انها جات للبجيري. هل هذا اثبات؟ ترى حتى المقيمه اللي في السعوديه تقدر تروح وين ما تبي ويحق لها تدخل اي مكان سياحي طبيعي. لكن وينكم يا حمير يلي الله كرمكم بنعمه العقل واعطاكم التمييز وفرقكم عن الحيوان بالعقل؟ وينكم عن الطرف الاخر؟ ليش ما قلتوا والله هذه على الاقل طلعت وطلعت هويه لو ان ما شفناها؟ الثانيه ما طلعت لكم اي شيء نهائيا، ومع ذلك تقولون اثبات انها راحت. هذا كان توجه ضدك انت يا فهده من الناس اللي يقولون يكفي انها جات للبجيري. هذول من الناس المتفقين، وحنا نعرف انه في بينهم الله يكرمكم دناءه وصاخه وحثالات، بينهم لا. ابتزازات وصور، شوف بينهم ابتزازات وصور. ثواني بس يا جماعة ثواني عشان اوضح نقطة البنات اللي انت تتكلم عنهم على العين والراس، لكن هم قالوا البنات احنا نحسبنها في اليمن، عرفت موقعها اليمن، بما انها هنا اثبتت انها سعودية في السعودية. في فهده الباكستاني اللي طالما ما اظهرت لا هوية فهي ليست يقدر يرسل موقعه في السعودية يقولون انه سعودي بالعقل. ما هو بكل من في السعودية سعودي. السعودية فيها أكثر من 10 مليون وافد يشتغل في السعودية. أنا اللي طيب ثواني، أنا اللي قاهرني يا جماعة في صدى بس ميوت. أنا اللي قاهرني إنه كلنا طلعنا إلا هي. الله يقطعش ويقطع السلام معش دقيقة يا ويلي. طيب يا جماعة كبسوا وشيروا البث. لازم نوقف ندافع على عرضنا وشرفنا وبناتنا السعوديات. طيب. جالسين يحرضون علينا وجالسين يحرضون بناتنا. طيب فئة جالس. طيب قولي كملي. تمرة نجد كاتبة ليش منى ما جت عند فهدة ولا طلعت. يا تمرة احنا متفقين. مجهول ترى عندك صوت ذبانة ويزن في راسي. احنا اتفقنا ان نلتقي في البجيري. طلعت اموري طيبة، مطيت الكحلة، كل اموري ماشية تمام، الين جوني بنات في بث بيرلا السعودية قالوا ترى على فكرة منى حطت المحادثات قدام القسط حقها، وقالت انه حتى المكان اللي بتجلسين فيه قالته في البث. قلت لا بوش لا بو ابوش لا بو ابوش، عني ما جيتش، عني ما اثبت. اي العدسات زرقاء لو سمحتوا. رحت للبجيري، صورت اني في البجيري، تقهويت في البجيري، طلعت بطاقتي حتى ظلي وهو ظلي طلع. اخرته وش تقول؟ والله هذا بطاقة سلطان الشيباني. يعني تلف وتدور. غير كذا قبل في الظهر أساساً في الظهر طلعت بس فقط 12 شهادة لي، والشهادات مكتوب فيها لقب الشيباني ولقب متدربة ولقب جنسية سعودية. راحت ألغت هذا كل شيء وقالت والله اللي حضر البجيري سلطان لا عارفه ولا يعرفني، ما بيني حتى ما أدري هو أي وش هو من العتبان على قولتهم. لكن في العيد يا جماعة الصاع صاعين بالرد، الصاع صاعين. منى ما سوت ربع اللي سويناه أنا ونون وراحة، وحتى بشاير الشهري حتى سجلها المدني طلعته. تعال يا عتيبي هنا، تعال حياك الله. بعطيه مكاني انا بنزل، ولكن خالد اعطي مكان للعتيبي. انا بعطيه مكاني بنزل، ولكن بقول لك شيء. الادميه يعذروها، ما تفرق بين الاقامه والهويه، لانه الهويه 99.9 من الشعب السعودي هويته. شوفي يا نورة، أنا أفخر بخوالي وأفخر بعماني. أنا أتغنى بأمي، أتغنى بالدعاجين، وانطلع الرجال على قولتهم طيبة من خواله. أفخر بالدعاجين وأفخر بالشيابين بعد. اثنين في واحد مناطح روس، دعاجين مع شيابين. أثبتي لي إن منى عتيبية ولا عنزية، أثبتي لي إنها دارسة علوم سياسية، أثبتي، خلي حثالتكم تثبت إنها دارسة علوم سياسية. السلام عليكم. أرحب يا عتيبي. تكبيك يا بنات، كبسوا وشيروا. شاهد الآن راح نشرح كل شيء، خليكي معنا وراح تفهمي. استبسوا وشيروا يا بنات. كيفك يا راحة؟ طيبة؟ الستر. أنا أشير لكم اليومين ما فتحتوا بث. بثوثنا مسكرة يا عتيبي، اضربونا في البثوث.
يا مجهول عندك زنة، عندك زنة يا مجهول. دان أنت من القطيع يا حبيبتي، أنت لسه بذرة ما تعرفين هالسوالف. قال منى تشتغل في وزارة الخارجية لعلمك، ترى هذا الكومنت يوديك في 60 داهية. دان حبيبتي دقيقة، ليه تبلكونها يا جماعة؟ خلونا نرد على مش بلوك، كتم 5 ثواني، كتم 5 ثواني. لحظة يا دان يا حبيبتي، اللي عندها واسطة في وزارة الخارجية تقدر تجيبني. منى قاعدة تفحط في البجيري، تركض وراي في البثوث، قاعدة تدور في هذا. تقدر تجدد جوازها. لا لحظة يا مجهول. خنا كذبت عليكم، قالت عندي جواز دبلوماسي، والحين في الخارجية، ومرة تقولكم أنا عنزية، ومرة أنا عتيبية، وكلها كذبة في كذبة. زين يعني ماشية سايقتها عليكم وزارة الخارجية، وقاعدة 24 ساعة طارد المغربيات في كل البثوث. وش ذا الوزارة اللي هي فيها؟ هيا وقفي كذب يا مسيلم الكذاب، لا تركض وراش أكثر. فهده للمعلومية، ترى الجواز الدبلوماسي يعطى لأصحاب المعالي الوزراء وكبار الضباط من رتبة عقيد فما فوق، ولا يصرف لعائلاتهم. حتى العائلات اللي تروح تمثل الجهات الدبلوماسية في خارج المملكة مثل السفارات والقنصليات خارج المملكة، يعطى للموظف فقط ومؤقت إلى انتهاء مهمته ويرجع، ويسحب منه الجواز الدبلوماسي. ثواني، إحنا بنجلد منى بالعقل والمنطق. دقيقة سكت الباب. مو من المعقول وحدة في وزارة الخارجية 24 ساعة في البثوث الطارد وراء قال فلان وقالت علان وما أدري ويش. يا دنو شوية عقل حبيبتي، ولا روحي غيري حفاضش ونامي الله يقلعش يا مشخة. حنا بلشنا بمشخة، واللي عندهم تبول لا إرادي يدخلون عند عتيبي، بس تحط لي ميوت عشان صدام. اللي عندهم تبول لا إرادي واللي عندهم ومشخات يروحون عند منى وتغسل مخهم وحنا نبتلش. وإيش هذا؟ إيش هذا؟ طلعي جوازك الدبلوماسي، طلعي إنك موظفة في وزارة الخارجية، طلعي. ما أنا بس تطلعين لا جواز ولا تطلعين إنك موظفة، نبي تطلعين إن شهادة علوم سياسية. يا ربي ما كذبت يا البنت هذه مسيلمة الكذاب، وتقول إن المغربيات يتعاملون بالسحر. يا جماعة أنا شك هي تحط بخور عندها أشتوت. مو معقولة التناقض اللي عندك، مو معقولة الهلسة اللي عندك. للمعلومية بس، ما هو من قال حتى موظف في وزارة الخارجية يعطى جواز دبلوماسي. يعطى جواز دبلوماسي لأصحاب المعالي والموظفين من وزارة الخارجية المبتعثين يمثلون السعودية في السفارات والقنصليات والممثليات السعودية خارج المملكة. ما هو بأي موظف. وزارة الخارجية فيها أكثر من 3000 موظف ما في عندهم جواز دبلوماسي إلا اللي يمثلون وزارة الخارجية خارج المملكة. معلومة فقط. كبسوا شيروا البث يا بنات، نبى نوصل ل100,000 يا شباب ويا بنات. كبسوا شيروا البث. وعلى فكرة يا جماعة الخير دقيقة، كيف واحدة موظفة في وزارة الخارجية يعني تمثل الوطن صح؟ كيف تقول هذه الألفاظ؟ سمعيهم كيف ما المقطع. تخاف على نفسها وتقول هذه الألفاظ؟ بضيف لكم معلومة بس قبل المقطع وبنزل. وآخر شيء عندي الطرف الثاني اللي مع اليمنية اللي اسمه خنية طلع في بث، ولما كتبوا أهل السنة والجماعة تتناقش معهم وبلكهم، واعترف بانتمائه لطائفة معروفة عندنا. يعني في أهداف أكبر من الشيء. عندك تسجيل يا لا أحمد؟ والله مو عندي التسجيل، بس إني أنا كنت حاضر وقال نعم أنا كذا كذا وأفتخر. يعني وش هو يعني كذا كذا وش هو؟ من الجماعة اللي في القطيف. أوكي أي لأنه ذكر الاسم ينزل اللايف. يا جماعة كبسوا شيروا، نبى نوصل ل100,000. رايحة حطي لهم المقطع حق البنت اللي تقول معاها جواز دبلوماسي وتشتغل في الخارجية. يا جماعة يلا شكرا لكم. إذا عندكم تسجيل إن هي قالت إن هي تشتغل في وزارة الخارجية، رجاء ارسلوه لي، لأن هذه الألفاظ مستحيل تكون واحدة تمثل الوطن. اسمعوا يا سعوديين ويا سعوديات، اسمعوا اللي تتكلم باسم السعودية. مريضات الله يقلعكم يا مغربيات.
يا منى واصبر يا ناس معانا. والله يا جماعة، والله يا جماعة، إن لما تطلعون الدم عبارة عن طوط مني يا جماعة، مني العالم كله فيها، هذا عبارة عن الدم. مرحاض